Everybody sing that shit. Yeah. السهرة الاخرانية في لاله العروسة، كما كتشوفوا الحمد لله حنا فرحانين، فرحنا، نشطنا، ضحكنا، دوزنا en fait دوزنا ليلة زوينة. كنبغي نهنئ ال couple الفائز اللي دا اللقب ديال لاله العروسة، كنهنئو من قلبي وكنقول ليه الله يكمل بالخير، وكنقول les candidats الاخرين الله يكمل عليهم بالخير وبالمحنه والمحبة ان شاء الله الرحمن الرحيم. بس علينا العرس الاسطوري ديال الف ليلة وليلة اللي درنا في هذا المكان الزوين. الحمد لله داز كلشي على ما يرام، نشطنا حنا و les couples اللي كانوا معنا، جاو فنانين يعني في المستوى. انا كنت déjà يعني معجبه ديال التوزي، والحمد لله داز كلشي في احسن ما يرام والقلوب صافية. C'est tout.